أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الرحيم الرحمن. لا إله إلا الله سبحان الملك الغني. لا إله إلا الله سبحان القدوس المجيد. لا إله إلا الله سبحان السلام الرقيب. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان المهيمن المؤمن. لا إله إلا الله سبحان العزيز الودود. لا إله إلا الله سبحان الجبار القهار. لا إله إلا الله سبحان المتكبر الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله سبحان الباري المصور. لا إله إلا الله سبحان المصور الخالق. لا إله إلا الله سبحان الغفار الستار. لا إله إلا الله سبحان القهار الجبار. لا إله إلا الله سبحان الوهاب المعطي. لا إله إلا الله سبحان الرزاق الغني. لا إله إلا الله سبحان الفتاح الوهاب. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان القابض الخافض. لا إله إلا الله سبحان الباسط الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الخافض القابض. لا إله إلا الله سبحان الرافع العلي. لا إله إلا الله سبحان المعز العزيز. لا إله إلا الله سبحان المذل الحكيم. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان البصير السميع. لا إله إلا الله سبحان الحكم الملك. لا إله إلا الله سبحان العدل المقسط. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الخبير اللطيف. لا إله إلا الله سبحان الحليم الصبور. لا إله إلا الله سبحان العظيم العلي. لا إله إلا الله سبحان الغفور الغفار. لا إله إلا الله سبحان الشكور المتكبر. لا إله إلا الله سبحان المانع الهادي. لا إله إلا الله سبحان الضار الحكيم.
لا إله إلا الله سبحان النافع الوهاب. لا إله إلا الله سبحان النور الخالق. لا إله إلا الله سبحان الهادي المانع. لا إله إلا الله سبحان البديع الباري. لا إله إلا الله سبحان الباقي الآخر. لا إله إلا الله سبحان الوارث الملك. لا إله إلا الله سبحان الرشيد الهادي. لا إله إلا الله سبحان الصبور الحليم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ، سرا أو علانية، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير، ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى، ونحمد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد. لا إله إلا الله سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الرحيم الرحمن. لا إله إلا الله سبحان الملك الغني. لا إله إلا الله سبحان القدوس المجيد. لا إله إلا الله سبحان السلام الرقيب. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان المهيمن المؤمن. لا إله إلا الله سبحان العزيز الودود. لا إله إلا الله سبحان الجبار القهار. لا إله إلا الله سبحان المتكبر الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله سبحان الباري المصور. لا إله إلا الله سبحان المصور الخالق. لا إله إلا الله سبحان الغفار الستار. لا إله إلا الله سبحان القهار الجبار. لا إله إلا الله سبحان الوهاب المعطي. لا إله إلا الله سبحان الرزاق الغني. لا إله إلا الله سبحان الفتاح الوهاب.
سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان القابض الخافض. لا إله إلا الله سبحان الباسط الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الخافض القابض. لا إله إلا الله سبحان الرافع العلي. لا إله إلا الله سبحان المعز العزيز. لا إله إلا الله سبحان المذل الحكيم. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان البصير السميع. لا إله إلا الله سبحان الحكم الملك. لا إله إلا الله سبحان العدل المقسط. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الخبير اللطيف. لا إله إلا الله سبحان الحليم الصبور. لا إله إلا الله سبحان العظيم العلي. لا إله إلا الله سبحان الغفور الغفار. لا إله إلا الله سبحان الشكور المتكبر. لا إله إلا الله سبحان المانع الهادي. لا إله إلا الله سبحان الضار الحكيم. لا إله إلا الله سبحان النافع الوهاب. لا إله إلا الله سبحان النور الخالق. لا إله إلا الله سبحان الهادي المانع. لا إله إلا الله سبحان البديع الباري. لا إله إلا الله سبحان الباقي الآخر. لا إله إلا الله سبحان الوارث الملك. لا إله إلا الله سبحان الرشيد الهادي. لا إله إلا الله سبحان الصبور الحليم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد